على النبي. اللهم صل على النبي. امال هو ايه ده واجه؟ انت سارع فول ولا ايه؟ بالصلاه على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. فول ايه يا جعيدي؟ امال ده ايه؟ راحه منك ولا ايه؟ امال ده ايه؟ بالله عليك انت مش عارف دي ايه؟ لا ما اعرفش والله. قرب كده يا جعيدي. اهو هات الزهره اللي تحت منك دي يا جعيدي. اهو ارفع لي كده يا وجه. اهو يا وجه. دي احنا بقى زارعينه النهارده 6 شعبان، وزارعينه ان شاء الله كده ربع قراط مفضيه كده عشان خاطر العيد قرب يا واجهة البلد. اللهم صل على النبي. دي اللي بيبقى مع السوداني، دي اللي بيبقى مع الكحك والشوكولاته يا واجهة البلد. خلاص عرفت اقول. تقول لا ما تقولش يا واجهة البلد. امال اعمل ايه بقى؟ يلا حبايبنا بقى، اذا كان انت قلت فول اما نشوف يمكن حد يقول لك دي بقى فاصوليا ولا لوبيا. دي بقى الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله.